السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصدقائي الأعزاء، أتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة الحمد لله. مدة الإخوان ما درناش شي فيديو، اليوم قررت باش ندير هذا الفيديو هذا. فين غاب اخويا عصفور؟ شنو الجديد؟ فين غبرتي علينا؟ الجديد الإخوان هو أنني شريت هذا القفص، شريت جوج ديال الأقفاص سيباراسيون كي بحال هذا اللي من مورايا هو كتشوفوه. قفص زعما جيد جدا ومناسب جدا للتربيه وللانتاج. هذه الاقفاص الاخوان عندها 6 ديال الوكالات وعندها سيباراسيون، يعني تقدر انك تسيباري العصافير ديالك. اذا علاش خديت انا هذا القفص هذا؟ لانني الاخوان شريت زويجه جديده ديال طائر ارباجي، زويجه اللهم بارك، دابا نوريها لكم دروكا. هذا هو الجديد الثاني. اما الجديد الثالث الاخوان هو انني حيدت الكاسكيطه. اذا الاخوان بالنسبه للناس اللي كتسولني على فين وصل الخيسوس والخيسوسه، الحمد لله الخيسوسه حاضنه على البيض ديالها، يعني مغليه في البيض ديالها مزيان الحمد لله ترونكيل. اليوم 9 في شهر 10، يعني هي وضعت اول بيضه في 1 اكتوبر، يعني حتى ل 18 اكتوبر 18 في هذا الشهر هذا عاد غادي تفقس اول بيضه ان شاء الله الرحمن الرحيم. اما بالنسبه لزغلول فراه خليته في هذاك القفص بوحدو بخير، عاجبو الحال، فرحان، غادي كيكبر شويه بشويه. اذا الاخوان غادي نوريكم دابا الزويجه ديال البيروش الجديده اللي شريت ان شاء الله، اللي غادي نخدم بها هاد الايامات وغادي نزوجهم ونشوفوا مجموعين المراحل اللي غادي نطبقوا ان شاء الله باش تزوج لينا هذا الكوبل الجديد. خليكم معايا. اذا الاخوان كما كتشوفوا هذا القفص هذا هو اللي كنجيب فيه انايا الطيور اذا بغيت نشري شي طيور. ها هي الاخوان، هذا زوج من طائر البادجي. هذا الذكر رمادي، الذكر اللهم بارك ما شاء الله، الذكر عجبني انايا، الذكر بوبوس، الذكر رمادي الجناح، والانثى طفرت الاوبلاين جولدن فيس. واو لونغلي جولدن فيس، يعني الوجه الذهبي، والذكر رمادي الجناح. انا غادي نجبدهم دابا ونوريهم لكم. هو الانثى كتعض مثل الحرام، الانثى دائما الانثى ديال البادجي كتكون شرسه، العضه ديالها قاصحه، اما الذكر تيكون درويش. هاد الزويجه الاخوان انايا غادي نوضعها في دابا هاد الزويجه هادي نوريها لكم بعدا بلاتي. صبر، اجا وليدي اجي، ما تخاف ما داش، راه ما تخافش. اللي تشد فيكم هو الاول، انتيا اجي انتيا. كتعض الاخوت، كتعض بزاف. شوف راه عضها عندك. ياتا دابا الا طلقتها غادي تهرب. اذا اي شدها من راسها. اذا الاخوان هذه انثى طفرات الاوبلاين. هذه طفرات الاوبلاين جولدن فيس. الاوبلاين هو عنده في الظهر ديالو واحد في، فهمتيني؟ كيكون عندها في الجناح ديالها واحد في، ياك؟ هذيك هي كتسمى طفرات الاوبلاين. والجولدن فيس ان الراس ديالها ذهبي، ماشي صفر ولكن ذهبي. هي الحمد لله كما كتشوفوا راه كتعض كما كتشوف الاخوان. راه انت جاهزه، هذه الانثى هذه راه المنقار ديالها هو ابيض، يعني بني فاتح، والعين ديالها فيها واحد الحلقه بيضاء، حلقه بيضاء حول العين. الا بنت لك واحد الحلقه بيضاء حول العين ديال الانثى، والانف ديالها بني فاتح، والخطوط فوق راسها ما بقاش عندها الخطوط. فهذه انثى جاهزه الحمد لله. غادي غادي نوضعها في القفص ديالها. سيدي ديما الانثى الاخوان كتكون شرسه بزاف، كتعض بزاف. عرفتك انت درويش. دابا الانثى حطيتها في هذه الجهه هذه من القفص كما كتشوفوا. ها نتوما الانثى حطيتها هذه الجهه هذه،
الذكير غادي نحطو حتى هو في الجهه الاخرى، وغادي نقسم غادي نفرقهم باش ما يشوفهاش وما تشوفوش. لانه علاش؟ نوريكم على الذكر. الذكر طفرات رمادي الجناح، جرين وينجز، لونجلي جرين وينجز، رمادي الجناح. وهي طفرات الاوبلاين جولدن فيس. ويلي السميه واعره، جولدن فيس. سير وليدي سير، اش زيد هنا، انت ما كتعضش. اجي سبحان الله. شد كير الذكر ديما درويش، سبحان الله. ديما الراجل كيكون ظريف وانتوا كتكون صوفاج. الاخوان هاد الذكر هذا عجبني بزاف. شوف اللوينات ديال الاجنحه ديالو، هذا فيه الرمادي، هادشي اش يقولوا ليه رمادي الجناح. رمادي الجناح وفيه الزريق. هانتوما الاخوان، انت ما يعضش كاع، ما يعضش، ماشي بحالها هي كتعض بزاف. هانتوما الاخوان، هانتوما الذكر دائما الاخوان، الا بغيتي تشري الطيور زويجه وبغيتيها تزوج ليك، الذكر هو الانف ديالو زرق، الانف ديالو ازرق، والخطوط وراسو ما بقاوش عنده الخطوط فوق الراس، يعني ذكر واجد جاهز للتزاوج. العين ديالو حلقه بيضاء حول العين، العين ديالو الا حققتي في العين ديالو كتلقى واحد الحلقه بيضاء حول العين. هذا كيعني ان الذكر اللهم بارك جاهز للتزاوج. انتم الاخوان تذكير، اللهم بارك، نقي، طفره نقيه، طفره ديال رمادي الجناح. ها هو الاخوان، عنده الرمادي في الجناح ديالو. بالنسبه للاثمنه بشحال شريت شوف الذكير، والله ما كيعبد حق الله. عرفتي دابا كون كانت انت والله ما تقدر تشدها بالله، بلاتي عليك. ها هو غادي نوجدو لك الاخوان. هاد الذكر هذا راه جاهز وزعما واجد بزاف وهايج. يعني شنو غادي ندير دابا الاخوان؟ بالنسبه فكرتوني بالنسبه للاثمنه. الاثمنه هي بالنسبه لهاد الانثى اوبلاين جولدن فيس، هو الثمن ديالها 70 درهم، خديتها ب 70 درهم. اما هاد الذكر هذا جاهز رمادي الجناح، هاد الذكر هذا خديته ب 90 درهم. هاد الذكر غالي شي شويه زعما واجد مزيان وزوين. شتي كيفاش داير نقي، زعما الطائر الا بان لك الريش ديالو صافي ونقي، عرف بانه راه مولاه كان مهلي فيه وراه مزيان. اذا اخوتي الذكر غادي نوضعو في هذه الجهه هذه، والانثى راه هي وضعتها في الجهه اليسرى. واش كيبان لكم ولا لا؟ وغادي نفرق بيناتهم. اجي نتايا سير هاكا. وغادي نفرق بيناتهم بالسيباراسيون واحد المده ديال 3 ايام. 3 ايام غادي ندير ليه، ما غاديش نخليه هاد الشبكه، غادي ندير ليه التشويق. ما معنى غادي ندير ليه التشويق؟ غادي ندير ليه التشويق يعني غادي نخليه ما يشوفهاش، غادي ندير ليه هاد اللعيبه هادي، اوكي، نخليه غير يسمع الصوت ديالها وما يشوفهاش لمده 3 ايام. من بعد 3 ايام يعني غادي نحط لهم هادي، دابا غادي نقسم بيناتهم ما يشوفهاش كي بحال هكا كوم سا صافي. دابا درقات عليه. راه الا طبقتي معايا الاخوان هاد الطريقه هادي اللي درت، راه كون على يقين الطيور ديالك غادي تتزاوج. غادي تتزاوج 100%، 200% غادي تتزاوج. يعني كما قلنا دابا الذكر هذا كانت عنده الانثى ديالو في القفص، وحيدناه من عند الانثى ديالو، وهذيك الانثى كانت في قفص واحد اخر وكانت سيليباتير، ما كانتش عندها الذكر ديالها. يعني هو ما كيعرفهاش وهي ما كتعرفوش. اول خطره كنجيبهم عندي للدار. يعني شنو غادي ندير في هذه الحاله هذه؟ الا بغيتهم يتزوجوا بسرعه، هي غادي نقسمهم بحال هكا، غادي نفرقهم. اوكي، غادي نحط الذكير بوحدو، غادي نحط الانثى بوحدها، غادي نفرقهم باش يبان لكم مزيان. اذا الاخوان
اذا الاخوان كما كتشوفوا حطيت الذكر في هذه الجهه اليمنى وحطيت الانثى هنايا وفرقتهم بالسيباراسيون ودرت هذيك ودرت هذه السيباراسيون اللي ما كتبينش، يعني الذكر لن يرى الانثى والانثى لن ترى الذكر، فقط غادي يسمع الصوت ديالها. وهذا غادي ندير ليه بحال شكل ديال التشويق والتحفيز، يبقى يسمع الصوت ديالها وما يشوفهاش لمده 3 ايام. من بعد 3 ايام الاخوان غادي نحيد هذه اللعيبه البيضاء، نحيد هذا الحاجز الابيض ونخليه يشوفها لمده 3 ايام اخرى. هانتوما ها هو شافها الاخوان، وغنخليه يشوفها لمده 3 ايام واحده اخرى. اوكي دابا غادي نخليه ماشي ندرجهم دابا ما يشوفهاش. اذا الاخوان كما قلنا غادي ندرجها عليه ما يشوفهاش لمده 3 ايام ما يشوفهاش، ومن بعد غادي نحيد هذا البيض الحاجز الابيض ونخليه يشوفها لمده 3 ايام واحده اخرى. اوكي وفي 6 ايام، وفي اليوم السابع غادي نشد الانثى وغادي ندخلها عند الذكر. علاش غندخلها عند الذكر؟ ودائما العش كننصح دائما بالعش الخشبي يا الاخوان. العش دائما يكون في الجهه اللي فيها الذكر. اوكي العش يكون في الجهه اللي فيها الذكر وندخلوا الانثى عند الذكر. علاش؟ باش يكون دائما الذكر هو المسيطر، يكون الذكر هو المسيطر على البلاصه ديالو، وتكون هي بحال شي ضيفه عنده. وبهذه الطريقه الاخوان راه يعني فعاله جدا. راه الطريقه هي اللي استعملت مع خيسوس وخيسوسه، والحمد لله راه شفتوا النتيجه. الخيسوسه راه بيضات الحمد لله، دابا راه حاضنا البيض ديالها. اذا هذه هي الطريقه الاخوان اللي كنستعمل باش يتزوجوا لي الطيور البادجي. صافي ها هما الاخوان، هما حطيتهم هنايا. القفص الاخر هو مازال فارغ. هذا القفص هذا الاخوان غادي نجيب شي كوبل ديال لي زانسيبارابل كما قلت لكم، غادي نوضعها في هذا القفص. وهذا القفص هذا غادي نخلي فيه هذه الزويجه هذه ونتجو منها ان شاء الله، ونخليهم يتزوجوا حتى هما ويفرخوا لينا. دابا هو ما كيشوفها ما كتشوفوا، حتى هي ما كتشوفوش، كيسمع غير الصوت ديالها. هذه العمليه هذه مزيانه باش دير للذكر، دير ليه التشويق ودير ليه السسبانس. ومن بعد 3 ايام الاخوان غادي نحيدوا هذا الحاجز الابيض هذا وغادي نخليوهم يتشوفوا. ومن بعد يكمل الاسبوع غادي ندخلوا الانثى، غادي ندخلوها عند الذكر، وان شاء الله يكون انتاج مزيان. يعني الاخوان السؤال هو علاش اختاريت بالضبط هذا النوع ديال الطفرات؟ يعني الاخوان الى زوجنا طفره الاوبلاين جولدن فيس ولا الاوبلاين يلو فيس يعني الوجه الاصفر مع طفره صافي الجناح او رمادي الجناح، الوليدات ديالهم فاش كيتزادوا عندهم وليدات، هذوك الوليدات كناخذوا منهم زويجه ذكر وانثى وكنعاودوا نزوجوهم. فاش كنعاودوا نزوجوا هذوك الوليدات ديالهم ممكن انك احتمال انك 25% تحصل على طفره الرينبو. فهمتيني؟ يعني طفره الرينبو هي واحد التركيبه. دابا غادي نديروا تركيبه ما بين اوبلاين جولدن فيس مع رمادي الجناح والوليدات ديالهم، غادي نعاودوا نزوجوهم واحتمال اننا نحصلوا على طفره الرينبو. هادشي اللي قالوا لنا الخبراء والعلماء ديال الطفرات، وحنايا ما خاسرين والو، غادي نجربوا ونشوفوا واش غادي نحصلوا على طفره الرينبو ولا لا. هادشي اللي كاين. هما الاخوان ها انتم حطيت ليه الزوان طويل، حطيت ليه البشنه او الزوان مكركب، وحطيت ليه الميلونج ديال البيروش. ودائما الاخوان اللي بيتجهز القفص دائما الوقافه ديال العود، كنصحكم دائما بالوقافه العود، لان الذكر كيستحكم في الانثى وكيلقحها مزيان. المشيريبه هذا النوع هذا زوين. بالنسبه للانثى كذلك حطيت لها نفس نوع الاكل، وحطيت لها هذه الوقافه القصبيه ديال القصب. هذا الشيء اللي كاين الاخوان. وغادي نوضعوهم دابا وغادي نعلقوهم في واحد المكان ونخليو هادئ، يكون هادئ، ونخليوهم ما نبقاوش نحركوا القفص بزاف باش ياخذوا راحتهم ويولفوا البلاصه ويتزوجوا لينا بسرعه. بالنسبه للانواع ديال المجاثم ولا الوقافات، هو الاخوان هذا النوع هذا زوين بزاف صراحه، خشبي ودائري. هذا هو احسن وقافه تقدر تحطها للطيور ديالك باش تتزوج. ولا ممكن انك تستعمل هذا القصب،
هذا القصب، ولكن هذا القصب هذا ما كننصحش به. علاش؟ حيت تيكون فارغ من الوسط، من الداخل تيكون فارغ، وممكن ان يتربى فيه حشرات الفاش ممكن انها تربى في الداخل ديال هذه القصبه اذا ما كنتيش كتنظفها مزيان. يعني من الاحسن يكون هذا العود هذا صحيح ومزيان وجيد جدا. هذا الشيء اللي كان الاخوان بالنسبه للناس اللي كتسولونا خصوص فنوصل مع خصوصه واش كاين شي تطورات، واش كاين شي تحسن. انا غادي نقول لكم دابا فين وصلت، خليكم معنا. هانتوما الاخوان خصوصه راه وضعت الحمد لله، وضعت 4 ديال البيضات 4 ديال البيضات الاخوان، ما شاء الله اللهم بارك. وكتحضن عليهم يوميا وما كتخرجش من القفص، وكيبان ليا واقيلا غادي تزيد شي بيضه خامسه. وهادشي اللي كاين خصوصا راه مغليه في البيض ديالها، كتحضن عليه وكل شيء وبخير. اذا الاخوان كما شفتوا خصوصا الحمد لله وضعت لنا 4 ديال البيضات، هو صراحه عدد قليل، كاينه كتبيض 6 8 10 وضعت لنا 4. والحمد لله كنتمناو ان دوك 4 بيضات يفقسوا كاملين وما يكونش شي بيض فارغ، كنتمناو. اذا الاخوان اليوم 9 في الشهر، باقي لها 9 ايام اخرى ان شاء الله وتفقس اول بيضه، ونشوفوا الزغاليل الصغار كيفاش غادي يكونوا كيفاش غادي يخرجوا. الزغلول الصغير هو مورايا باغي يخرج مبرزطني، يجي معز عليه يخرج. خصوص مع بان لي الكوبل الجديد جا، عرفتي ولاو كيتردوا، ولات عندي الضجيج في هذه الغرفه هذه. الزغلول الصغير مع الزغلول الطائر الا كنتي كتوكلو هو صغير ومتعود عليك، كيبقاش يحمل القفص. سبحان الله، كيبغي يخرج وما كيخافش. زيد زغلول، انا شو كيبغي نحليه بيخرج. زيد زغلول، يلا زغلول، يلا بين ليا. شوف انا نقز، كيخرج ديريكت، كيبغيش يجلس. هانيه زغلول مازال صغير. دابا زغلول انا بغينا نزوجوه، دابا يلاه عنده شهر ونص. الا بغيت نزوجوه دابا يعني العمر المناسب باش يتزوج من دابا عام حتى لشهر 9 ديال العام الجاي عادي يتزوج دابا الزغلول الصغير، ونقدر نبيعو كاع ما نزوجوش. كان هذا موضوع الفيديو الاخوان. شكرا لكم على المتابعه ديالكم، شكرا على اللايكات ديالكم، شكرا على الاشتراكات ديالكم، شكرا على التعاليق، شكرا على كل شيء الاخوان. اللي عنده اي استفسار او اي تساؤل او اي ملاحظه او اي نصيحه ما تبخلش علينا، خليها لينا في التعاليق. وما تنساوش دائما الدعم ديالنا بلايك، اشترك في القناه اذا كنتي اول مره كتشوف عائله عصفور، بارطاجي الفيديو مع اصحابك، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.